عليكم. اليوم فيديو جديد في الشباب طريقة الحصول على فيزات مشحونة لتخطي دفع جوجل بلاي ولفتح جوجل بلاي أمريكي، وسهلة جدا لشحن الألعاب. تابع معي الفيديو ولا تنسى الاشتراك بالقناة لتكبر عائلتنا. ويلا نبدأ الفيديو. راح تستحق هذا التطبيق، نخلي لكم الرابط تاعو في التعليقات او في الوصف. راح تحملوه، راح تضغط فيه عفوا ولا تفتح قناة فيه، لازم تفعلها بالحساب الامريكي، بحساب جوجل الامريكي. راح تشتري التطبيقات وراح تلعب ألعاب من هنا، وتدير هادو قاع تديهم باش تدي الدراهم. ايوا باش كي تسبيني ولا يعطوك حساب باي باي، هنا يعطوك فيزات مشحونة، تختار اللي تبغيها ديها، بصح لازم تلايم الدراهم هادو تلايم. وتاني تقد انفيتي اصحابك، سهلة غير منه. وانا راني نخليكم الرابط تاعي في التعليقات، كتضغطوا فيه يديكم لهذا التطبيق. التطبيق انا غادي ندي دراهم وانتم ثاني غادي دراهم، في زوج انا وياك غادي في زوج نستفاد. سهلة، هي تبع فيديو سهل. وراح ندير لكم الرابط بعد ما نجمع النقاط، راح ندير لكم لا الفيديو لا كيفاش تدو الفيزا وتشحنوا في ياس او فري فاير. وشكرا.